أكبر مشكلة يواجهها الإنسان إذا على المشكلة يبدي يتعود، وأنا بقمة وحدتي وانت مريت واشتميت فتحت باب مرقد، لقيتك راحتي وحلي وضوى العين، والباب اللي بوجه الريح ينسد. اي صح حبيتك من بعيد لبعيد، بس كانت صفنتي بوجهك ابعد، ومن شفتك تغير موعد النوم بديت اسهر وحن واشتاق وابرد واغار وترجف ايدي وابكي وانهار، واشوفك ورتبك وابنيك وانهد. مجرد حب كسر كل المسافات وخرج عن سيطرة قلبي وتمرد، وعلى حكم المذاهب والتقاليد، على حكم المذاهب والتقاليد أحبك يلي عيونك ما إلهن حد، أحبك أكثر من العني يحجون، وأكبر من صراع الروج والسد، وأكثر من حجم تقصيري وياك، ومن تشتاق لي ويتأخر الرد. إيه أحبك لكن شقد ما أدري، ما أدري، بس ها مو حلوة من أحبك وأعرف شقد.